ورحمة الله وبركاته. أحمد الله الذي أمر الناس بالمعروف ونهاهم عن المنكر، وأصلي وأسلم على النبي الأكرم الذي أرسل الناس بالمعروف وعلى من نحو النبي صلى الله عليه وسلم واتصل بصفات وزاد لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رئيس الحفلة الموقر وسائر القرى وزملاء الصالحين، إني أتمنى أن أخطر بين أيديكم خطبة قصيرة وجيزة حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والتماس منكم جميعا أن ترغبوا بالسماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض، لذلك هدفنا إلى الصراط المستقيم والشؤون التي تهديه من الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. لأن الآية تدل على أن المسلمين يجب عليهم أن يشكلوا فيه خاصة تأمر بالأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش والذنوب الكبيرة والصغيرة. عندما تقوم هذه الجماعة بهذا الأمر المهم، فعدد كبير من أفراد مجتمع البشرية يستحق الجنة وآلاءها. وعندما تنسلك هذه الفئة والتصريف لها، يستحق عدد كبير من الناس العذاب الخالد والجزاء الدائم المرضي. ألا تعلمون أن أبرز صفات المؤمنين والمؤمنات أنهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة؟ إن الله تعالى قدر ذكر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ثم ذكر إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. هذا الضرب من الذكر يدل على أهمية الأمر بالصلاة والزكاة والخير والفلاح والسعادة، والنهي عن الشرك وشرب الخمر والزنا والكبر والمكر والظلم والجور والكبرياء والكفر بالله والفسق والفجور. حينما يترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في مجالسه ومحافله، في بيته وحجرته، في درسه وتعليمه، يترك الله تعالى قبول دعوة أبيه. لا يتوجه الله الخالق الجليل إلى اتباع الحق، ولا يقبل إذا اضطر الحق إلى دعوة الله، مع أن الله تعالى يعلن في التنزيل العزيز: ادعوني أستجب لكم، نحن أقرب إليه من حبل الوريد. لأن الحق ترك الأمر المهم الذي وجب عليه القيام به. هذا هو الذي ذكر النبي المحترم صلى الله عليه وسلم في حديثه حيث تقول: وتأمرون بالمعروف ولتنهون عن المنكر وليشهدن الله أن يمن عليكم وقالا ثم تدعونهم فلا تستجيبون. في أهل الصحابة الكرام الجيل الإسلامي الأول كان الصحابة يدعون ربهم في مجالسهم ومساجدهم، يقبل الله تعالى دعوتهم. لذلك الأعداء والحاقدون على المسلمين كانوا يقاتلون الإسلام والمسلمين ويرهبون ولا يجترئون على الهجوم عليهم، ولكن في هذه الأوقات الإسلام والمسلمون صاروا مثل ريشة الطير، لا يخاف أعداء الإسلام والحاقدون على الدين من المسلمين شيئا، وهم يريدون أن يطفئوا نور الله تعالى
والنهي عن المنكر. كونوا أقوياء شداء على الكفار والفجار، كونوا شبانا أقوياء على أعدائكم أعداء الإسلام والمسلمين. هذا هو سبيل النجاة من الكفر وطريق النور للجنة. وبذا أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.